هل تعتقدين ان العاب الفيديو ممكن تكون منها فائده؟ بعتقد اكيد 100% منها فايده. والله ما احس فيه ورا فايده، خراب في خراب. ما لها فايدة، بالعكس أصلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ايش حالكم شباب؟ عساكم صحة وعافية ان شاء الله. راجع لكم اليوم فيديو جديد، فكرته شوية جديدة علي، يعني انا ما سويت هالشيء ولا مرة، هاي اول مرة اسوي فيها او اجرب فيها هذا الشيء. تتذكرون من فترة انا سويت فيديو عن فوائد العاب الفيديو او فوائد الفيديو جيم خلينا نقول بشكل عام. اذا ما شفت الفيديو بحط لك اللينك تحت في الديسكربشن او بيكون طالع الحين عندك فوق يمين او يسار. بس على اي حال انا قررت اني اخذ هذا الموضوع another level او نفس ما يقولون خطوه قدام. فقررت اني اطلع اوت دور واسال بعض الناس بشكل عشوائي عن رايهم في العاب الفيديو بشكل عام. فكانت هذه بعض ردات فعلهم بحط لكم اياها من الحين. لكن قبل لا نبدا خلني اقول لك اذا كانت هذه زيارتك الاولى للقناه فاتمنى انك تدعمني باللايك والشير والسبسكرايب. وخلنا نبدا. اول شيء شاكر لك مشاركتك ويانا، ولو تعرفين المشاهدين باسمك. اسمي خلود ناصر المازني. ونعم استاذ خلود، شو رايك في العاب الفيديو بشكل عام؟ والله خراب بيوت صراحه. بيوت. ايوه خراب بيوت، يضر في مخهم صراحه. 24 ساعه هم يلعبون، يعني ما في شيء مستفيدين منه، ما في شيء. احس انه متضرر. هل تعتقد ان العاب الفيديو لها فائده، او هل ممكن يعني يتم وراها فوائد؟ نعم طبعا، لان من ما قلت لك وفق التوجيه الاسري السليم وفي توجيه الوالدين، العاب الفيديو يمكن تكون لها فائده عندما تكون هذه الالعاب ما تقول تنمي الحركه والتنافس عند الاطفال، ويكون توجيه الوالدين حاضر لهم، فان في هذه الحاله بتكون مفيده حق الابناء. نعم. اذا اعطيتك ميزان من 1 ل 10 كم بتعطي العاب الفيديو كسبب من اسباب خراب الاطفال او المراهقين؟ ممكن نتكلم مثلا 7 ل 8. 7 ل 8 اه ما شاء الله. زين، فانت في رايك ان من 7 ل 8 هذا الريت اللي تعطيه لالعاب الفيديو انها سبب في خراب الاطفال او المراهقين. شو رايك في العاب الفيديو؟ الحقيقه هي شيء ممتع جدا، ولكن يعني يعتبر كما يقال سلاح ذو حدين، له اضرار وله منافع، له سلبيات وله ايجابيات. هل تعتقدين ان العاب الفيديو ممكن تكون منها فائده؟ اكيد بعتقد اكيد 100% منها فايده. يعني بتقرب الشخص من التكنولوجيا اكثر، بتعمل انا بعتقد انها بتساعد على الذكاء وعلى نمو الطفل، خاصه العاب الذكاء. بلس انه اعتقد يعني ممكن الناس تعارضني بهذا الشيء، بيزيد من ثقافه الفرد، لانه هلا الالعاب صارت تنعمل باماكن، بلدان، مناطق جبليه بحريه، انت بتصير بتبحث هيدا البلد وين وهيدا المكان وين. فلا بعتقد انه لها فوائد. نعم لها فوائد. العاب الفيديو ممكن يكون لها فائده؟ فيها فائدة إذا الشركات المصنعة حق الألعاب هذه يعني خلت الألعاب هذه تعليمية تثقيفية. الحين في بعض الألعاب مثل حل الألغاز مثلا، تركيب الجمل، هالأمور هاي فيها ألعاب منها فائدة. لكن عيالنا نحن تعودناها يا يطلع لك هذا يا حرب يا مدري شو يا طيارات يا بابجي ما بابجي الأمور هذه. لكن لو هم يعني ما شفت أنا عمري حد من صغاري ماسك لعبة يحل لك مثلا الغاز، برنامج الغاز ولا تكملة الجملة ولا لعبة تركيب الأمور هاي ترك الألعاب فيها ذكاء. لكن ما يلعبون فيها، يدورون لك الألعاب اللي ما منها فائدة. هل تعتقدين ان العاب الفيديو ممكن تكون من وراها اي فائده؟ والله ما احس فيه ورا فايده، يعني كذا خراب في خراب. خراب في خراب. يعني الشيء اللي بيستفيدون فيه احسن شيء يمارسون الرياضه. How would you rate on scale of 1 to 10? How would you rate video games as being the reason, okay, of making teenagers and kids aggressive or violent? Yeah, actually, most of the thing is like when they're playing the games, they actually think it's also in the real life. Like when they're playing like Crossfire with the guns, they're also doing it sometimes in the real life, cosplay like that, and sometimes not making it good at all. So, on scale of 1 to 10, how would you rate it? I rate like 6 or 7. 6 or 7? That's a very high rating. هل تشوف انه ممكن يكون في اي فائده من وراء لعب الالعاب؟ في الوقت الحالي ما في، بالعكس الضرر صار اكثر من الفائده. ما رايك انه ما لها فائده؟ ما لها فائده، بالعكس اصلا اللي يلسى طول الوقت الفتره المده الطويله يعني التاثير له كبير. يعني اول شيء على الصحه، على الذاكره، على امور وايد. يعني انا ما اقدر اقول لك شو بالضبط، بس اللي اشوفه
يعني المشكله انه في الكبار والصغار الحين، مو بالحين في الاطفال، الحين في حتى الكبار. يعني تلقى اي شخص تشوفه جالس ويلعب بتليفونه في الكوفي، في الدوام، برا، يعني بشكل عام. يعني هل تحسين ان العاب الفيديو ممكن تكون لها اي فائده؟ بالتأكيد ألعاب الفيديو أنا ممكن أحولها من طاقة سلبية بيكتسبها الطفل ما بياخدش من التعرض ليها أي فايدة، إلى أن أنا ممكن أعلمه من خلالها قيم وسلوكيات إيجابية جدا. لكن الاستخدام الحالي للأطفال أو لمعظم الأطفال لألعاب الفيديو هو استخدام سلبي، بمعنى إن هو بيرتبط بلعبة بشكل كبير جدا، ممكن يعني يكتسب العنف الشديد من خلالها، بيرتبط بيها لدرجة تبقى مضيعة للوقت بشكل غير عادي، بغير أي استثمار حقيقي للوقت، وبيخرج في الآخر هو طاقة سلبية جواه فقط. لكن ممكن لو ألعاب الفيديو اتعملت بشكل كويس، ممكن من خلالها أعلم الأطفال حاجات كتيرة جدا نتيجة حبهم الشديد ليها. ممكن أعلمهم مثلا كل قواعد المرور، ممكن أعلمهم سلوكيات جيدة في كل شيء في الحياة، ممكن كمان أديهم مادة تعليمية من خلال ألعاب الفيديو بشكل معين، بس تصنع من خلال ناس متخصصة وبطريقة جذابة للطفل، أكيد هتجيب نتيجة كويسة جدا. اذا اعطيتك سكيل من 1 ل10، كم بتعطي العاب الفيديو كسبب من اسباب خراب الاطفال والمراهقين؟ 9/10. 9/10، ما شاء الله. هالرقم ما حد عطاه للحين، بس اوكي. زين، العاب الفيديو هل تشوف انه ممكن يكون منها فائده؟ في منها فايدة حق البالغين في السن، بس ان حق الاطفال اعتقد ان يعني شيء العاب ثاني حق الاطفال يعني. بس الحين بخصوص عام يعني اغلب الناس الاطفال يعني يلعبون العاب فوق ال18. فانت تشوف انه ممكن يكون منها فائده، لكن حق البالغين، الاطفال مودعين مع السلامه. جزاك الله خيर عمر، شكرا على مشاركتك. वीडियो गेम्स बच्चों को खराब करती है, आप इस बात को कितना सपोर्ट करते हैं? I mean, अगर आपको नंबर देने के लिए कहा जाए from 1 to 10, ओके, तो आप कितना नंबर देंगे इस बात को? मैं तो सर इसको कतई ये नहीं कहूँगा कि ये बच्चों को ख़राब करती है, बल्कि ये बहुत ही अच्छी चीज़ है कि बच्चों को यानी स्पेशली पेरेंट्स, उसकी अम्मी मदर है या फादर है, टाइमिंग शेड्यूल्स उसको देनी चाहिए। यहाँ तक कि हाँ, क्योंकि अगर आप बच्चों को स्पेशली स्टडी में बिज़ी रखोगे, वो भी डिस्टर्बेंस। शेड्यूल मीन्स टाइम टेबल देना चाहिए कि उसको 1 घंटा आधा घंटा फॉर द मेंटली रिफ्रेशमेंट जिसे हम कह सकते हैं, उसको बच्चों को कहा जाए कि आप ये लें गेम, लैपटॉप है, टैबलेट है, मोबाइल्स है, टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस है, तो भले वो गेम खेले, नो प्रॉब्लम, कोई इशू नहीं। मैं इसको 10 to 10 नंबर दूंगा, लेकिन उसको पॉजिटिव पे लिया जाए। 10 एज इन बहुत ज़्यादा ख़राब करती है? ख़राब नहीं करती, क्योंकि अगर नहीं, मैं 10 इसलिए दूंगा कि आप उसको नेगेटिव ना लें, उसको लिमिटेड लें कि बच्चों को अम्मी उससे कहें या उसके फादर उससे कहें कि बेटा ये लो, आधा घंटा 1 घंटा आपको ये आप इस गेम को यूज़ करें फॉर द रिफ्रेशमेंट। जब उसका टाइम टेबल ख़त्म हो जाए, उसके बाद वो स्टडी की तरफ आ जाए, उसकी तरफ वो उसकी जो दूसरी एक्टिविटीज़ हैं उस एक्टिविटीज़ की तरफ आ जाए। देयर इज़ नो इशू। شو رايك في العاب الفيديو بشكل عام؟ انا مدمن العاب فيديو، بحب العاب فيديو جدا. انا لسه حالا جايب لعبه لاست اوف اس، بس برضو بحب العب فيفا اللي هي اكتر لعبه مشهوره عندنا هنا. لاست بس انت الحين تلعب، تاخرت وايد. لا بس لاست اوف اس متاخر بقالي فتره، بس الناس كلها عماله تقول لي لازم تجربها، وكمان بنزل فيديوهات على يوتيوب، لازم صح؟ خلاص انا هروح دلوقتي العبها. الله يعطيك. شو رايك بشكل عام في العاب الفيديو؟ لا بحبها جدا، وانا كنت قعدت اقرا فتره ان هو بيقول لك العاب العنف فيها بتاثر على الناس ولا، بس من اللي انا قريته بصراحه من ناس موثوق منها، لا ملهاش اي تاثير خالص بصراحه اللي انا سمعته يعني. حلو الكلام. انزين، سؤالي الثاني، لاي مدى تؤيد، اذا كنت تؤيد، واضح انك ما تؤيد، بس بعد بعطيك سكيل من 0 ل10، اوكي؟ لاي مدى تؤيد ان العاب الفيديو هي السبب في خراب الاطفال والمراهقين؟ 1. انا شايف ان هي ملهاش اي تاثير يعني. انا شايف ان اللي بيتربى كويس واللي عارف ايه الصح والغلط وعارف ان دي بس لعبه السوي يعني، اعتقد ان هو مش هيتاثر يعني. اعتقد ان هي حاجه صغيره جدا. ممكن اللي يتاثر الافلام مثلا، اللي انت بتشوف فعلا الحاجه دي شخص يعني زيه وزيك ممكن تتاثر منه بالسلب، لكن بحس ان العاب انت وانت بتلعب لعبه انت عارف ان هي لعبه، بحس ان هي ما فيهاش اي حاجه ممكن تاثرك. لا هل تحس ان العاب الفيديو ممكن يكون من وراها فائده؟ طبعا ممكن ان تكون لها فائده، يعني مثلا الطالب بيكون
يدرس ولا انه عنده امتحانات وضغوطات في الحياه، يمكن يونس عمره بهالاشياء، بس مو بالساعات مثلا 4-5 ساعات، لا ساعتين بالكثير. هذا الشيء يكون ممتاز يعني. يعني ممكن يعني انت جوابك هي ممكن ان العاب الفيديو تكون منها فوائد. نعم تكون منها فوائد. هل تحس ان العاب الفيديو ممكن يكون لها فوائد؟ اكيد طبعا في العاب فيديو ممكن تطور من مهارات الطفل، ممكن يستفيد منها من اشياء كثيره، مش كل لعبه تكون مضره حق الطفل. فدائما نحن المجتمع ماخذ فكره ان الالعاب البلاي ستيشن ممكن تضيع وقت الطفل او تلهيه عن الدراسه. بالعكس انا اشوف في بعض الالعاب ممكن تنمي من فكر الطفل، خاصه اذا كانت في العاب فيها فكر، فيها ابداع، فيها امور ممكن الواحد يستفيد منها. My first question to you is, what are your thoughts about video games in general? In general, I would like to say I don't like the video games personally. As per the perspective of the people, I can say it's okay. You have some kind of activity at home, so it's fine for me. وبس كان هذا كل اللي عندي اليوم. اتمنى انكم تجاوبون على الاسئله نفسها تحت في الكومنتات، واتمنى بعد انكم تخبروني هل تأيدون اني استمر في هذا النوع من الفيديوهات ولا لا. واذا كانت هذه زيارتكم الاولى للقناه فاتمنى دعمكم باللايك والشير والسبسكرايب، الثمز اب اهم شيء، ونشوفكم في مقاطع قادمه. مع السلامه.